السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. راني جبت لكم واحد الكيكه، ولكن هاد الكيكه مختلفة على الكيكات الاخرين بواحد المقادير مغايرة وصحية في نفس الوقت. نتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. ولا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا لايك واشتركوا في القناة وضغطوا على الزر باش يوصلكم كل جديد. ندوزوا مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا الكاس ديال الزيت وكاس ديال السكر وكاس ديال المعدنوس مطحون، كاس ديال الخيزو محكوك، وغادي ندير النكهة ديال الحامض. الا كان ال vanille كنديروا sachet ديال ال vanille، انا ما عنديش غادي ندير النكهة ديال الحامض. غادي ندير 3 البيضات، غادي ندير خمارة ونص، لان الخماره اللي عندي الحجم ديالها 15 غرام. الا كانت الخماره الاخرى الحمراء كنديروا 3، والدقيق حسب الخليط. غادي ندير واحد المعلقة ديال الخل. نبداو.